عين فرحتوها بالك هكا. والله كانت على البحر غادي سمعتو ربي عندك يعيط. هنا وصلت نصفين. العام. وصلت. عند دراري صغار معنا. وصلت. normalement قالوا كاين شوية يديروا لها، ولا كان رايح يحكم مع التاريخ يبردوها بالك على بالي. انا وصل هنايا فوق الديار. نان حميد باش. عداك على الكسير الدنيا هذيك مسحتها وهي طالعه في الكازا. الصافي قاعد هنا تحت الصاد هنا. ما وصلتش عاد ممنوع قال. وش فيه مالو قاعد كاع بيت. هاك لا داز حنا من الكازما تاعها ما وصلتش بروح على البحيرة تاعك معاها. فين هي؟ هو البحيرة تاع فاتتها روحت. هاي.